السلام عليكم إخواني في كل مكان. اليوم سنتحدث على الأمراض الصدرية عند الطيور بما فيها البحة، الكحة، الخرخشة، وهي أمراض واضحة وجلية على الطائر. نلاحظوها، نشوفوا ضيق في التنفس أو تسمع خرخشة هكذا كي تقرب عند الطائر. وهو أيضا مرض معدي وخطير، والعلاج تاعو بسيط، والسعر تاعو ثاني مش سعر غالي. وهو عبارة عن دواء بشري، هاوليك كلاموكسيل 250 ملغ. هذا هو السعر تاعو 19,000 دينار جزائري، يعني مش غالي، رخيص. أما عن طريقة الاستعمال فهذه هي. هذه القرعة عبارة عن بذرة، نقوم بإضافة الماء المعدني إلى هذا الخط كما راكم تلاحظوا، وبعدها نجيب القرعة هذه وهي صالحة لمدة 9 أيام أو 10 أيام. أما علاج الطائر فيكون 5 أيام فقط. نقوم بإفراغ الماء هذا أو المحلول داخل هنا كما راكم تشوفوا. نقوم بإحضار إبرة سورينج بهذه الطريقة. وهاي الشرابة تاعنا، الشرابة تاع الماء. نقوم بإضافة 1 2 3 قطرات داخل الشرابة، ونقوم بخلطها جيدا بهذه الطريقة، ونقدمها للطائر المريض هكذا لمدة 5 أيام. بعدها نستعمل لوفور دي بير لمدة 3 أيام لاسترجاع الخلايا النافعة. لوفور دي بير أو الترابيوتيك، وهو ثاني دواء بشري نستعمله لاسترجاع الخلايا النافعة، نستعمله بعد الدواء، وسيكون لنا موضوع إن شاء الله نتحدث عن هذا الدواء. السلام عليكم، دمتم في رعاية الله. كان معكم أخاكم نور. سلام.